تغيير بسيط يساعدك على استقرار السكر. شاهد الفيديو للنهاية لمعرفة كل التفاصيل. في كل مرة تأكل فيها يحدث شيء لا تراه، ليس في الطبق بل داخل دمك. يرتفع شيء اسمه سكر الدم، وهو ببساطة كمية السكر الجلوكوز الموجودة في دمك والتي يستخدمها جسمك كوقود. لكن المشكلة ليست في وجوده بل في سرعة ارتفاعه. لنتخيل المشهد: تبدأ وجبتك بقطعة خبز أو رز، خلال دقائق يرتفع السكر بسرعة، فيأتي هرمون اسمه الإنسولين، وهو الوسيط في الجسم، وظيفته إدخال السكر إلى الخلايا ليستخدم كطاقة. لكن عندما يرتفع السكر بشكل مفاجئ، يضطر الجسم لإفراز كمية كبيرة من هذا الهرمون، وهنا تبدأ القصة التي لا ينتبه لها أحد. بعد هذا الارتفاع السريع يحدث هبوط سريع أيضاً. تشعر فجأة بالتعب أو برغبة في السكر أو حتى بالجوع رغم أنك أكلت قبل قليل. هذه الحالة تسمى تذبذب السكر، أي صعود وهبوط غير مستقر في مستوى السكر داخل الدم. لكن ماذا لو أخبرتك أن الحل لا يبدأ من حذف الطعام ولا من تقليل الكمية، بل من شيء أبسط بكثير؟ طريقة ترتيبك للأكل داخل نفس الوجبة قد تغير كل هذا. نفس الطعام، نفس الكمية، لكن ترتيب مختلف ونتيجة مختلفة تماماً. في هذا الفيديو لن نتحدث عن ماذا تأكل، بل عن كيف تأكل، ولماذا يمكن لهذا التغيير الصغير أن يهدئ هذه الفوضى الصامتة داخل جسمك دون أن تشعر. البداية ليست بالكربوهيدرات. أغلب الناس يبدأون وجبتهم بنفس الطريقة دون أن ينتبهوا. أول لقمة خبز أو أرز أو معكرونة. لكن هنا تحديداً تبدأ القصة. هذه الأطعمة تسمى كربوهيدرات، وهي ببساطة أطعمة تتحول داخل الجسم إلى سكر جلوكوز بسرعة لتستخدم كطاقة. المشكلة ليست في الكربوهيدرات نفسها، بل في توقيت دخولها. عندما تبدأ وجبتك بالكربوهيدرات، يدخل السكر إلى الدم بسرعة كبيرة، وهذا ما يعرف بارتفاع سكر الدم السريع، أي صعود مفاجئ في مستوى السكر خلال وقت قصير. في هذه اللحظة يتدخل الجسم مباشرة ويفرز الإنسولين، الهرمون المسؤول عن نقل السكر من الدم إلى الخلايا. لكن لأن الارتفاع كان سريعاً، يكون رد الفعل قوياً أيضاً، فيفرز الجسم كمية أكبر من الإنسولين فقط ليسيطر على هذا الاندفاع المفاجئ. وهنا المشكلة التي لا ترى: أنت لم تعطي جسمك فرصة للاستعداد، كأنك ضغطت على دواسة الوقود فجأة، فاضطر الجسم أن يضغط على الفرامل بقوة. لكن ماذا لو كان هناك طريقة أهدأ، طريقة تجعل السكر يدخل الدم بشكل تدريجي بدون هذا الاندفاع؟ هنا يظهر دور تغيير بسيط جداً، ليس في نوع الطعام بل في أول لقمة تأخذها، لأن ما تأكله أولاً يحدد كيف سيتعامل جسمك مع كل ما سيأتي بعده. الألياف أولاً. هناك شيء بسيط لا يعطيك طاقة مباشرة ولا يتحول إلى سكر، ومع ذلك قد يكون هو العامل الأهم في استقرار السكر. إنها الألياف. الألياف هي جزء من الطعام، موجودة في الخضار مثل الخس، الخيار والبروكلي، لكن الجسم لا يهضمها بالكامل، أي أنها لا تتحول إلى سكر مثل الكربوهيدرات. ومع ذلك تأثيرها عميق جداً. عندما تبدأ وجبتك بالألياف، يحدث شيء ذكي داخل جهازك الهضمي. تكون الألياف ما يشبه طبقة هلامية خفيفة داخل الأمعاء، والأمعاء هي المكان الذي يتم فيه امتصاص الطعام إلى الدم. هذه الطبقة تعمل كحاجز مؤقت، فتبطئ دخول السكر الجلوكوز إلى الدم، وهذا ما يسمى إبطاء امتصاص السكر، أي أن السكر يدخل تدريجياً بدلاً من دفعة واحدة، والنتيجة ارتفاع أهدأ واستجابة أهدأ من الجسم. بدل أن يفاجأ الجسم بكمية كبيرة من السكر، يستقبله بهدوء وكأنه يتوقعه. وهنا تبدأ الفكرة تتضح. الألياف لا تغير ما تأكله،
بل تغير كيف يصل إلى دمك. لكن هذا ليس كل شيء. هناك عنصر آخر في الوجبة لا يبطئ الامتصاص فقط، بل يغير طريقة استجابة الجسم بالكامل للسكر. عنصر إذا أضفته في التوقيت الصحيح قد يجعل الارتفاع أقل من الأساس. البروتين قبل النشويات. ليس كل ما يغير سكر الدم يجب أن يكون سكراً. أحياناً ما لا يرفع السكر مباشرة هو ما يحدد كيف سيرتفع لاحقاً. نتحدث هنا عن البروتين. البروتين هو مكون غذائي موجود في البيض، اللحم، الدجاج، اللبن والبقوليات. وظيفته الأساسية بناء الجسم وإصلاحه، وليس تزويده بالسكر السريع مثل الكربوهيدرات. لكن تأثيره لا يتوقف هنا. عندما تبدأ وجبتك بالبروتين يحدث تفاعل ذكي داخل الجسم. يبدأ الجهاز الهضمي، وهو النظام المسؤول عن تفكيك الطعام وامتصاصه، بالعمل بوتيرة أبطأ وأكثر توازناً. وهذا يؤثر مباشرة على سرعة انتقال الطعام من المعدة إلى الأمعاء، وهي العملية التي تسمى تفريغ المعدة، أي سرعة خروج الطعام منها. البروتين يبطئ هذه العملية، بمعنى أن الطعام وخاصة الكربوهيدرات لا يصل بسرعة إلى مكان الامتصاص، والنتيجة السكر يدخل الدم بشكل تدريجي وليس مفاجئاً. لكن هناك شيء أعمق يحدث أيضاً. البروتين يحفز إفراز هرمونات تسمى هرمونات الشبع، وهي إشارات يرسلها الجسم ليخبرك أنك اكتفيت، وهذا يقلل من كمية الطعام التي قد تتناولها لاحقاً دون أن تشعر. فجأة لا يقتصر التأثير على سرعة السكر، بل يمتد إلى كمية الأكل نفسها. وهنا تصبح الصورة أوضح. الألياف تبطئ الدخول، والبروتين ينظم الاستجابة. لكن ماذا عن اللحظة التي يصل فيها السكر أخيراً؟ هل هناك توقيت يجعل تأثيره أخف ما يمكن؟ الكربوهيدرات في النهاية. ماذا لو أخبرتك أن نفس قطعة الخبز يمكن أن ترفع سكر دمك بشكل مختلف تماماً، فقط حسب متى تأكلها؟ ليست المشكلة في الكربوهيدرات، بل في توقيتها. الكربوهيدرات مثل الخبز، الأرز والمعكرونة تتحول داخل الجسم إلى جلوكوز، سكر الدم، وهو الوقود الأساسي للخلايا. لكن عندما تأكلها في بداية الوجبة تدخل بسرعة وترفع السكر بشكل مفاجئ. أما إذا أخرتها إلى نهاية الوجبة فالقصة تتغير. في هذه اللحظة يكون جسمك قد استقبل بالفعل الألياف والبروتين. الألياف كونت طبقة تبطئ الامتصاص، والبروتين أبطأ تفريغ المعدة وهدأ الاستجابة. الآن عندما تصل الكربوهيدرات لا تدخل كضربة المفاجئة، بل كتيار هادئ. هذا ما يعرف بتقليل الذروة السكرية، أي تقليل أعلى نقطة يصل لها السكر في الدم بعد الأكل. بمعنى آخر، نفس الطعام لكن قفزة أقل. والأهم من ذلك أن الجسم لا يحتاج لإفراز كمية كبيرة من الإنسولين، الهرمون الذي ينظم دخول السكر إلى الخلايا، لأن الارتفاع أصبح تدريجياً وليس صادماً. فجأة يتحول الأكل من ضغط على الجسم إلى تناغم معه. وهنا تكتمل الصورة. ألياف أولاً، بروتين بعدها، وكربوهيدرات في النهاية. لكن السؤال الأهم الآن، هل هذا الفرق فعلاً يترجم إلى نتيجة ملموسة؟ أم أنه مجرد تأثير بسيط لا يلاحظ؟ نفس الأكل، نتيجة مختلفة. هل يمكن لوجبتين متطابقتين تماماً أن تعطي نتائج مختلفة داخل جسمك؟ نفس الخبز، نفس الأرز، نفس الكمية، لكن سكر الدم يتصرف بشكل مختلف. هنا ندخل إلى فكرة قد تبدو غريبة: الاستجابة السكرية. الاستجابة السكرية هي ببساطة كيف يرتفع وينخفض سكر الدم، الجلوكوز، بعد الأكل. بعض الوجبات ترفع السكر بسرعة ثم ينخفض بسرعة، وأخرى تجعله يرتفع بهدوء ويستقر لفترة أطول. المفاجأة: الفرق أحياناً لا يكون في نوع الطعام، بل في ترتيبه. عندما تبدأ بالألياف ثم البروتين وتؤخر الكربوهيدرات، فأنت تغير طريقة دخول السكر إلى دمك وليس فقط كمية السكر.
الدراسات تشير إلى أن هذا الترتيب يمكن أن يقلل من الارتفاع الحاد في السكر بنسبة ملحوظة، وهذا يعني ببساطة طاقة أكثر استقراراً وتقلبات أقل. كأنك لم تغير الوجبة، لكنك غيرت سلوكها داخل جسمك، وهذا يفسر شيئاً مهماً. لماذا يشعر بعض الناس بالخمول بعد الأكل، بينما يشعر آخرون بالنشاط، رغم أنهم تناولوا نفس الطعام تقريباً؟ الفرق ليس دائماً فيما نأكل، بل في كيف يتعامل الجسم معه. وهنا تبدأ الفكرة تتحول من معلومة إلى أداة يمكنك استخدامها يومياً دون حرمان. لكن هذا التأثير لا يتوقف عند الشعور بالطاقة فقط. هناك هرمون في القصة. كلما هدأت هذا الارتفاع قل الضغط عليه بشكل واضح. كيف ومن يقلل إفراز الإنسولين؟ هناك هرمون يعمل بصمت بعد كل وجبة، لا نشعر به، لكن تأثيره يمتد لسنوات. إنه الإنسولين. فالإنسولين هو هرمون يفرز من البنكرياس، وهو عضو داخل الجسم مسؤول عن تنظيم مستوى السكر في الدم. وظيفته بسيطة: إدخال الجلوكوز أي سكر الدم من الدم إلى الخلايا ليستخدم كطاقة بدل أن يبقى مرتفعاً. لكن المشكلة لا تبدأ عندما يعمل، بل عندما يجبر على العمل بشكل زائد. عندما يرتفع سكر الدم بسرعة بعد الأكل، يضطر الجسم لإفراز كمية كبيرة من الإنسولين دفعة واحدة، وهذا ما يسمى ارتفاع الإنسولين، أي زيادة إفرازه بشكل يفوق الحاجة الطبيعية بسبب الارتفاع المفاجئ في السكر. ومع التكرار يوماً بعد يوم، يبدأ الجسم بالتعود على هذا النمط. الخلايا تصبح أقل استجابة للإنسولين، وهذه الحالة تعرف باسم مقاومة الإنسولين، أي أن الجسم يحتاج كمية أكبر من الإنسولين لنفس التأثير. وهنا تبدأ سلسلة من المشاكل الصامتة: زيادة في الوزن، اضطراب في الطاقة، ومع الوقت خطر الإصابة بالسكري. لكن عندما تغير ترتيب وجبتك كما رأينا، ويصبح ارتفاع السكر أهدأ، فإن الجسم لا يحتاج لإفراز تلك الكمية الكبيرة. الإنسولين يعمل، لكن بهدوء، بدون ضغط، بدون استنزاف. كأنك خففت الحمل عن نظام كامل داخل جسمك بخطوة بسيطة جدا. لكن هذا لا ينعكس فقط على الداخل. هناك إشارة واضحة ستشعر بها بنفسك بعد ساعات قليلة من الأكل: الجوع بعد الأكل. هل شعرت يوما أنك أكلت وجبة كاملة، ثم بعد ساعة فقط عاد الجوع وكأنك لم تأكل شيئا؟ المشكلة هنا ليست في كم أكلت، بل في كيف تصرف سكر الدم بعد الأكل. عندما يرتفع سكر الدم الجلوكوز بسرعة بسبب الكربوهيدرات، يفرز الجسم كمية كبيرة من الإنسولين، الهرمون الذي يدخل السكر إلى الخلايا. لكن هذا الارتفاع السريع يتبعه غالباً هبوط سريع، وهذا ما يسمى هبوط السكر، أي انخفاض مستوى السكر في الدم بعد أن كان مرتفعاً. في هذه اللحظة يفسر الجسم هذا الهبوط كأنه نقص في الطاقة، فيرسل إشارات بالجوع. حتى لو كانت الطاقة موجودة، الإشارة تقول: أحتاج أكل الآن. وهنا تبدأ الحلقة المتكررة: ارتفاع سريع، هبوط سريع، جوع مفاجئ. لكن عندما تغير ترتيب وجبتك وتبدأ بالألياف ثم البروتين وتؤخر الكربوهيدرات، فإن السكر لا يرتفع بسرعة، وبالتالي لا يهبط بسرعة. النتيجة: إحساس بالشبع يدوم لفترة أطول. هذا ما يسمى استقرار الشهية، أي أن شعورك بالجوع يصبح أهدأ وأكثر توازناً، بدل أن يأتي على شكل موجات مفاجئة. فجأة لا تحتاج لتناول وجبة إضافية، ولا تشعر برغبة ملحة للسكر بعد الأكل. كأن الجسم توقف عن طلب الطاقة بشكل مستعجل وبدأ يستخدمها بهدوء. لكن هل هذا التأثير مفيد فقط للشعور اليومي؟ أم أنه يحمل قيمة أكبر، خاصة لمن يعاني أصلاً من مشكلة في السكر؟ وسيلة مناسبة لمرضى السكري وما قبل السكري. ماذا لو كانت هذه الطريقة البسيطة ليست فقط لتحسين الشعور بعد الأكل، بل وسيلة حقيقية للمساعدة في التحكم بالسكر، خاصة لمن يعاني من السكري؟ السكري
هو حالة يكون فيها سكر الدم الجلوكوز مرتفعاً بشكل مستمر، إما لأن الجسم لا ينتج ما يكفي من الإنسولين أو لأن الخلايا لا تستجيب له بشكل جيد، وهي الحالة التي تعرف بمقاومة الإنسولين. وهناك مرحلة تسبق ذلك تسمى ما قبل السكري، وهي حالة يكون فيها السكر أعلى من الطبيعي لكن لم يصل بعد إلى مستوى السكري، كأن الجسم يعطيك إنذاراً مبكراً. في هذه الحالات لا تكون المشكلة فقط في ماذا تأكل، بل في كيف يتعامل جسمك مع ما تأكل، وهنا تأتي أهمية هذا التغيير البسيط. عندما ترتب وجبتك وتبدأ بالألياف ثم البروتين وتؤخر الكربوهيدرات، فأنت تقلل من الارتفاع المفاجئ في السكر وتخفف الضغط على الإنسولين، وهذا يعني أن الجسم يعمل في بيئة أكثر استقراراً وأقل إجهاداً. الأجمل في الأمر أن هذه الطريقة لا تتطلب حرماناً ولا تغييرات قاسية في النظام الغذائي، فقط تعديل في ترتيب ما تأكله. لكن من المهم أن نفهم، هذه ليست علاجاً بحد ذاته، بل أداة مساعدة تستخدم مع التوجيه الطبي. ومع ذلك تأثيرها قد يظهر بشكل أسرع مما تتوقع، لأن هناك شيء مدهش في هذه الطريقة، أن الجسم يبدأ بالاستجابة بشكل سريع. متى يبدأ التأثير على الجسم؟ ماذا لو أخبرتك أن هذا التغيير لا يحتاج أسابيع ليظهر نتيجته، بل قد تلاحظ الفرق من أول وجبة؟ نحن نتحدث هنا عن الاستجابة الفورية، أي كيف يتفاعل جسمك مباشرة بعد الأكل وليس بعد فترة طويلة. عندما تغير ترتيب وجبتك، فأنت لا تغير تركيبة جسمك، بل تغير ما يحدث في نفس اللحظة داخل دمك. بعد الوجبة يبدأ قياس ما يسمى سكر الدم بعد الأكل، وهو مستوى الجلوكوز الذي يرتفع خلال ساعة إلى ساعتين بعد تناول الطعام. هذا المؤشر يستخدم طبياً لفهم كيف يتعامل الجسم مع الوجبة. عندما تبدأ بالكربوهيدرات يرتفع هذا المؤشر بسرعة، لكن عندما تؤخرها كما رأينا يكون الارتفاع أهدأ وأقل حدة، وهذا الفرق لا يحتاج وقتاً ليتكون، بل يظهر مباشرة. قد تلاحظ أنك لا تشعر بالخمول بعد الأكل، أو أن رغبتك في السكر قلت، أو حتى أن تركيزك بقي ثابتاً. كل هذه إشارات بسيطة، لكنها تعكس ما يحدث داخلك، كأنك ضغطت زراً صغيراً فهدأ نظام كامل. وهنا تكمن قوة هذه الفكرة، ليست خطة طويلة ولا نظاماً معقداً، بل تعديل لحظي بنتيجة فورية. لكن القيمة الحقيقية لا تظهر فقط في هذا التأثير السريع، بل في شيء يحدث عندما يتكرر هذا السلوك يوماً بعد يوم دون أن تنتبه. عادة صغيرة ولكن بتأثير طويل. ليست كل التغييرات الكبيرة تحتاج قرارات كبيرة. أحياناً عادة صغيرة جداً تعيد تشكيل ما يحدث داخل جسمك على مدى سنوات. ترتيب الأكل داخل الوجبة قد يبدو تفصيلاً بسيطاً، لكنه مع التكرار يتحول إلى ما يسمى نمطاً غذائياً، أي طريقة ثابتة يتعامل بها جسمك مع الطعام يوماً بعد يوم. وعندما يكون هذا النمط أكثر هدوءاً، يبدأ الجسم بالدخول في حالة تسمى استقرار أيضي. الأيض أو التمثيل الغذائي هو كل العمليات التي يقوم بها جسمك لتحويل الطعام إلى طاقة واستخدامها. وعندما نقول استقرار أيضي، نعني أن هذه العمليات تعمل بشكل متوازن بدون تقلبات حادة في السكر أو الإنسولين. مع الوقت هذا الاستقرار يقلل من الضغط المستمر على البنكرياس العضو المسؤول عن إفراز الإنسولين، ويحافظ على حساسية الخلايا له، أي قدرتها على الاستجابة له بشكل طبيعي. وهذا قد يبطئ تطور مشاكل مثل مقاومة الإنسولين، أو حتى يقلل من خطر الوصول إلى السكري. كل ذلك من تغيير لا يشعر به أحد من حولك، لا حمية قاسية، لا حرمان، فقط ترتيب مختلف لنفس الأكل. وهنا تتحول الفكرة من تجربة مؤقتة إلى عادة صامتة تعمل في الخلفية كل يوم،
لكن السؤال الذي يبقى: إذا كان هذا التأثير يحدث دون أن نشعر، فكم من العادات الصغيرة الأخرى قد تغير صحتنا دون أن ننتبه؟ اكتب لي في التعليقات، هل تبدأ وجبتك عادة بالكربوهيدرات أم ستجرب هذا التغيير من اليوم؟ وهل جربت يوماً أن تغير ترتيب أكلك فقط بدون أن تغير نوع الطعام؟ ولو جربت، ماذا لاحظت على طاقتك أو شعورك بعد الأكل؟ تنويه طبي: المعلومات الواردة في هذا الفيديو هي لأغراض التثقيف الصحي فقط، ولا تعد بديلاً عن استشارة الطبيب أو المختص. تنظيم ترتيب الأكل قد يساعد في تحسين استقرار سكر الدم، لكنه لا يغني عن العلاج الطبي، خاصة لمرضى السكري. وإذا كان هذا الفيديو أعطاك فكرة مختلفة أو مفيدة، لا تنسى دعم القناة بالاشتراك ومشاركة الفيديو مع شخص قد يحتاج هذه المعلومة، لأن أحياناً أبسط تغيير قد يصنع فرقاً كبيراً.